بسم الله الرحمن الرحيم. كتيبة أسود الله، سرية الصحابي جليبيب، سيتم الآن بعون الله تعالى التصدي لطائرات الأسدية. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أبطال الجيش الحر، أبطال الجيش الحر يتصدون لعصابات الأسد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. يتصدون لعصابات الأسد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أبطال الجيش الحر يتصدون لعصابات الأسد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أبطال الجيش الحر يتصدون لعصابات الأسد. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أبطال الجيش الحر يتصدون لعصابات الأسد، طائرات الأسد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. أبطال الجيش الحر في الغوطة الشرقية 3/10/2012. الله. أبطال الجيش الحر 3/10/2012. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أبطال الجيش الحر، الله أكبر. 3/10/2012. معلي كثير معلي. شو خال؟ شو يا عيون خالة؟ ما جبناه والله لألمانيا. كانوا عم يضربوه من هنيك كمان، ما؟ تمام، من هنيك عم يضربوه ونحن ضربناه من هون. هنيك في 14 ونص.